صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى مشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى طب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشرف. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الهادي. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أهل الورع منطقون والصدى. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تهكى. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلى. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وصله وسهل ما قد تعود. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغنى. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وله ومن بالنبي تعلق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وله ومن للحبيب يعشق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد
حبيبي يا حبيبي يا حبيبي هو عني ما بدا هو عني ما بدا كل نور نزل خير خير الأنام خير الأنام يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي كيف
عليما يا سميعا Life is amazing when you find the beauty of balance. صلى الله عليه
يا عروس الخافقين
Mau kulit glowing ala Korea? Pakai K Natural White dengan Korean Rice Milk. Beli 4 sabun, gratis K Beauty.
صلى الله
Shampoo aja nggak cukup, pakai suplemen conditioner. Pantene dengan provitamin dan kolagen bikin hingga 10 kali lebih kuat lawan rusak. Suplemen conditioner. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن حي على حي على الفلاح.
Haris kayaknya Bersihin makeup, kulit malah kering. Baru Biore Micellar Water dengan Micro Gentle Micellar. Micelle yang melimpah, angkat makeup, no gosok kuat, kulit terasa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tammah was-salatil qa'imah ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah wasyarfa wad darajatal aliyatar rafi'ah wab'athhu maqaman mahmudanil ladzi wa'adtah innaka la tukhliful mi'ad birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, Tuhan yang memiliki panggilan ini yang sempurna dan pemilik perintah sholat yang didirikan, berilah Nabi Muhammad wasilah dan keutamaan, serta kemuliaan dan derajat yang tinggi. Dan angkatlah ia ke tempat yang terpuji sebagaimana yang engkau telah janjikan. Sesungguhnya engkau tidak akan menyalahi janji dengan rahmatmu, wahai zat paling pemurah. والناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
Sallallahu
Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Anta
Assalamualaikum jamaah. Dijawab dong. اغفر لنا يا سامعا لدعانا يا رب منك وصفا بمحمد اغفر لنا يا سامعا لدعانا اكتم هوانا إن أردت رضانا وقدرت بحب سرنا لسوانا يا رب منك وصفا بمحمد اغفر لنا يا سامعا لدعانا وخضع لنا إن كنت راضي وصلنا واترك منى دين رادت منى لدعانا واجعل وقوفنا
ما أنت إلا كنز العطية ما أنت إلا كنز العطية خير البرية نظرة terus خير البرية kesusahanmu Nabi penolong kesusahanmu Allah berfirman pada dirimu ikuti Nabi kecil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Yang kami hormati keluarga Bapak Abdul Majid dan Ibu Sunah, juga yang kami hormati keluarga besar almarhum Haji Nawawi dan keluarga besar almarhum Bapak Haji Jamhuri. Hadir di tengah-tengah kita guru kita Bapak Ustadz Haji Hanafi, Bapak Ustadz Haji Abdul Karim, Bapak Ustadz Haji Ali Munajat, Bapak Ustadz Mulyadi, Adinda Bapak Haji Madinah, Bapak Haji Abdul Rahman, Pak RW 07, Bapak Ahmad Fadilah, abang dan adik dari keluarga Haji Nawawi, diantaranya ada Bapak Rahman, Bapak Mansur, Bapak Nadir, juga Bapak Suryadi, Bapak Makmun, abangnya juga di luar. Kemudian orang tua kami Bapak Haji Muslim bin Haji Muhammad, juga banyak para undangan yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu namanya, namun tidak mengurangi rasa hormat dan takjub kami.
Alhamdulillah, puji syukur pada Allah kita panjatkan, salawat dan salam kita sampaikan bagi junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarganya dan juga bagi para sahabatnya dan segenap pengikut umatnya. Mewakili sahibul maksud, sahibul hajat Bapak Abdul Majid mengucapkan terima kasih atas kedatangannya dan kehadirannya. Mohon doanya untuk keberangkatan beliau bersama istri untuk melaksanakan ibadah umroh pada tanggal 25 November dan nanti tanggal 20 itu manasiknya di rumah Bapak Haji Nasar jam 1 sampai selesai. Kemudian juga mohon maaf apabila beliau mempunyai kesalahan berdua ya, selama bergaul dengan kita semuanya mohon dimaafkan segala kesalahannya, karena beliau berdua akan melaksanakan ibadah umroh dan kita doakan semoga diberikan kelancaran dan keselamatan di dalam perjalanan umrohnya, pergi pulang dalam keadaan selamat, serta umrohnya menjadi umroh yang makbulah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian mohon maaf apabila terdapat kekurangan di sana dan di sini, baik penyediaan tempat maupun juga hidangan nanti yang disajikan. Apabila kurang berkenan mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Adapun susunan acaranya, pertama kirim Fatihah tawassulan insyaallah dipimpin oleh guru kami, guru kita Bapak Ustadz Haji Hanafi. Kemudian pembacaan surah Yasin oleh Bapak Ustadz Haji Abdul Karim. Kemudian pembacaan tahlil dan tahmid oleh Bapak Ustadz Mulyadi. Dilanjutkan dengan pembacaan Maulid Nabi oleh Bapak Ustadz Haji Ali Munajat. Nanti mohon dibantu pasal-pasal, ada Bapak Ustadz Haji Abdurrahman, Adinda Bapak Ustadz Haji Madinah, dan juga yang lainnya nanti dibantu untuk baca pasalnya. Dan untuk doa nanti mohon keikhlasan dan kesediaan daripada guru kita Bapak Ustadz Haji Hanafi untuk membacakan doa tahlil dan maulidnya, dan doa penutup dibacakan oleh Bapak Ustadz Haji Abdul Karim. Dan nanti ketika mahalul qiyam, setelah kita mahalul qiyam masih dalam posisi berdiri, nanti Bapak Abdul Majid menemui kita semua bermusafahah. Minta maaf Bapak Abdul Majid sama kita mau berangkat umroh, dia menemui kita, menyapa kita ya, bersalaman sambil mendoakan keberangkatan umroh beliau berdua dengan istrinya. Itu saja susunan acara pada malam hari ini, dan mari sama-sama kita buka acara kita ini dengan pembacaan Ummul Quran Suratul Fatihah, seraya memohon Allah Subhanahu wa taala agar seluruh niat hajat daripada sahibul maksud, sahibul hajat mudah-mudahan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Rabbi ighfir lana wa li walidina. Amin. Untuk acara selanjutnya adalah kirim-kirim arwah, kirim Fatihah yang akan dipimpin oleh Bapak Ustadz Haji Hanafi, dan dilanjutkan dengan nama-nama yang tadi telah disebutkan dan diamanakan untuk mengisi acara pada malam hari ini. Kepada beliau kami persilakan. إلى حضرة سيدنا وحبيبنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وأهل بيته برحمة الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
إلهنا جميل بالمرسلين والأولياء والغلام الأربعة الأئمة المجتهدين المنضبطين بالدين مع العلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء الفاسدين وسادات الصفات المحققين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وإلى أرواح بين أمهاتنا أبنائنا بناتنا وأخواتنا أخواتنا وجداتنا وجداتنا وأعمامنا وأمهاتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشايخنا ولجميع الكفر من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا وكان الكون بمشارق الأرض إلى مغربها ببر وبر الشيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هدايتنا إلى رئيس حاج مهيا بن حاج محمد الأري حاجي Jamhuri bin Hajam Zawilari Sanuri bin Sing Wilari Haji Muhammad bin Haji Sawilari Haji Maisa bin Cisidilari Haji Nawai bin Yusuf Wilari Haji Masmin bin Haji Gadulari Haji Amja bin Abidulari Haji Sulaiman bin Haji Dawilari Haji Gadul bin Ridulari Haja Aminah binti Haja Madulari Haja Fatimah binti Sinulari Haja Mulia binti Haji Muhammadulari Haja Mu'minah binti Haji Muhammadulari Haji Sawari binti Haji Muhammadulari Muhani binti Haji Muhammadulari Muhni binti Laruhi Mursidin Haji Jamurulari Masturabin Haji Nawawilari Hendra bin Haji Nawawilari Haja Nafsiya binti Sabah Ilari Ayah binti Haji Sabah Ilari Mursina binti Haji Sabah Ilari Haja Masmin binti Riman Ilari Su'ata bin Parto Ilari Haji Sa'adi bin Dul Ilari Haji Sa'adi bin Haji Masaki Ilari Zainul Rahman bin Haji Yazid Ilari Supardi bin Pojoyo Ilari Haji Muhtar bin Haji Sidam Ilari Haji Absa bin Taba Wasulhim Akbarhim Ghabar Allah lahum dhunubam wa taghabar Allah imanam Islam Amsatul yubam wa ajara minan nar wa askan anul jannah ببركة من القرآن الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Semua utusan Syekh Haji Haji Abdul Majid bin Haji Nawawi Wazrajati barakallahu lahum wa barakalahum bi hayatihim min ad-dunya ila al-akhirah bi barakati al-Quran al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إن جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا
اتبع ذكره وخشى الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء نسيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فزدنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولا يمسنكم منا عذاب أليم قالوا داركم معكم ما ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون ومن لا يعبد الذي فطرني وإليه ترجعون آتيت من دوني آلهة إن يرد رحمة بدلة أني شفاعة شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومي من بدي من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع مهدرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا منه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا شمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أن حملنا سريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشاء نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أن نتم من لم يشاء الله أتامه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تعودهم وهم يقسمون فلا يستطيعون تصية ولا إلى أهلهم يرجون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجناس إلى ربهم ينسلون
قالوا يا ويلنا من بأسنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في سبل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تأكلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط لا يبصرون ولو نشاء لمسناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نؤمره ننكس في الخلق أفلا يأكلون وما علمناه شعرا ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحيق القلب على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللنا لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهضرون فلا يحزنك قولهم إننا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعلكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر ألا يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله حي الموجود. لا إله إلا الله حي المعبود. لا إله
إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 وبحمده اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم إن الله ملائكته يصلون يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. أسألك يا الله ونتوجه إليك بجاه نبيك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم نبي الهدى ورحمة صيب سبع القرابة. السلام عليك يا نبي ورحمة الله وبركاته. نحن نتواصل بك يا نبي الله ويا رسول الله ويا حبيب الله. أغثنا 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 اشفع لنا بقول حاجاتنا من أمر الدنيا والآخرة إلى ربنا ليقضي لنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد يا رب بلغ الوسيلة. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد يا رب خصه بالفضيلة. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد يا رب وارض عن الصحابة. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد يا رب وارض عن المشايخ. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد يا رب فارحم والدينا. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد يا رب وارحم كل مسلم. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد يا رب يا سامع دعانا. يا رب صل على محمد يا رب لا تقطع
يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي بلغ لنا زوره يا ربي صل على محمد يا ربي تغشانا بنوري يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي نقدم بالمشفع يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم بوجوههم من أثر السجود ذلك مثل في التوراة مثل بالإنجيل كزرع أخرج شطه فأزره فاستغلظ واستوى على سوقه يعجب الزرع يغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قد أوجد من نوره نورا به عم الهدى
سبق العوالم بالوجود بأسها فالكل منه في الحقيقة مبتدا أعني بذلك نور من ساد الورى وسكت نزله شريفة محددا المصطفى غير الخلائق من سما وعلى فلك السيادة سوددا صلى عليه وسلم مولاه مع آل له وصحبه من بمدا ورحمة العالمين ونعمة فاضت على كل البرية بالندى هذا وارجو الله من إفضاله عونا على نبي مولد أحمد كيد أجل أرواه عند سمعه وتقلد الأسماء درا نددا يا رب عجر بالصلاة ضريعه وادم عليه سلام ذاتك سرمدا اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه اعلم بأن الله قدر سابقا تكوينه هذا الجناب المفردا إذا قال جل لقبضة من نوره كون بقدرتنا الحبيب محمدا فهو الحبيب مجتبى كدما كما قصها هذا بالدليل وأسندا وعليه في الأزال النبوات أبرقت ولنا به المولى المعظم أسعدا وبوجه آدم لها هذا النور إذ خرت ملائكة المحيمن سجدا ولسائر الأسلاب منه منقل حتى استقر بوالديه وأكدا وحمى الإله من الشفاء وصوله وعلوه به شرف نسيلا أمجدا ولوالديه ربه قد أحيا كما قد جاء هذا بالحديث وأيدا قد آمن حقا به فاستوجبا كل النجاة وبالجنان تخلدا وهما يكينا ناجيان ومن يقول بخلافنا ضل السبيل وأفئدا وكذا جميع وصوله مأواهم دار النعيم كما رواه من اهتدى يا رب عتر بالصلاة ضريحه وادم عليه السلام ذاتك سرمدا اللهم صل وسلم وبارك عليه فهو النبي محمد بن زبيهم من كان عبد الله كفا سيدا وبعبد مطلب أبوه لقد دعي وهو ابن هاشم الجواد المقتدى عن ابن عبد منافهم من ينتمي لكسي بن كلابهم مجل الصدى وهو ابن مرة نجل كعبهم الذي وللويهم يوسيب بن غالب العدا جاك ابن بهر من أبوه مالك قد كان حسنا للأنام ومعددا السيد بن ندر مدراد عشره من بالنضارات والجمال تفردا هذا هو ابن كنانة بن خزيمة من بالفخار سما وفاق فرقدا وهو ابن مدركات بن إلياس الذي في صلبه سمي النبي موحدا يعزى إلى مضير هو ابن نزارهم عن به ابن معدهم من أرشدا وهو ابن عدنان الإمام المنتقم من لذ به له انتساب أكدا هذا هو النساب الذي اتفقوا عليه ومن يكن من بعد خالف واعتدى وإليه قد كان المشفع ينتهي ويكذب النساب مهما عددا وهو الذي تفرد علينا هبته وكذاك كل مكلف وحدا أكرم به نسب بعقد نظامه وهو مفاخر الوجود تقلدا يا رب عتر بالصلاة ضريحه وادم عليه سلام ذاتك سرمدا اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم
وصل وسلم وبارك عليه. هذا ولما أن أراد إلهنا إجهاره السر المسون الأسأدا يعتس آمنة الرضا له ولها به الهنا وتأبدا حملت بجوهر سريب وما سكت سقلا ولا وهنا بأطول المدى وهواتف الرحمن قد هتفت بها وبسائر الأكوان قد سمع النداء وتقول يا بشرك قد نلت المنى وحملت الخير المرسلين الأمجدا وبليلة الحمل المعظم فتحت جنات فردوس ورقت ثم وردا والملك والملكوت فيها أوترا والأنس وفا والسرور تجددا وبها قد أما خصب في الورى من بعد جذب للبريات أجحدا وتبشرت بالشرق والغرب بالوهوس وبالصفاء طير المسارات القردة وخيل سرك أسبت أسنامهم منكسة وهوانها لن يجعدا وبعام فتح لقب العامد كم من مبتوءات به لن تهدى وجميع أخبار وسابروا وذهبها وجه الجمال توردا وتقول يا نجور بدر السود من أفق الأولى لنرى الحبيب ونسأدا في آمن كل النساء كرامة للمصطفى عملت ذكور الرسدا ولكم به جوهرة عجائب جمة أنها لقد ذاق النطاق تعددا يا رب عثر بالصلاة ضريعه وادم عليه سلام ذاتك سرمدا اللهم صل وسلم وبارك عليه من هملي لما مدى صارني قد وفل منون أبا النبي الأجودا وبطيبة قد كان ذلك مدتا أخوله من أرض السام مسأدا وقام بها عندهم متوجها صارا سكيما صابرا متجلدا وضرعوا قد أشرقت أنواره من جاره نال المنى والمقشدا ولدى تمام الحمل 9 أشهر هانت ولدت من هان مرشدا وتأرجت أرجاء هذا الكون من نبات وبدا الغبور مجددا وتنفست أنوار الصبح طلوعه حتى قال الليل ضلال مبددا ولأمه بالطلق جاءت مريم وكذاك آسيا التي منعت هدى وأتى من الفردوس حور معهما ليكونوا تحتنا شلا وتوددا وهناك قد جاء المغد فأبرجت شمس الهدى خير الأنام الأوهدا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك حبيب عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك
أسرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فاضربوا يا أهل المسالي فهزلوا اليوم نغارا واستديروا بجمال فاق بالحسن تفرد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ولنا البشرى بزاد مستمر ليس ينبل عيشه الدين أبطال جمع البغر المؤمن الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فلربي كل حمد جل أن ينصره العد إذ حمانا بوجود المصطفى الهادي محمد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسيني مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا يا رسول الله يا أهلا مرحبا بك إن بك نسعد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وبجاه يا إلهي مرحبا جود وبلغ كل مقصد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين واهدنا نهج سبيلي مرحبا مرحبا
كي به نسعد ونرشد مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 يا ذا الحسين مرحبا مرحبا ربي بلغنا بجاهي مرحبا مرحبا في جواري خير مقعد مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جاد الحسين مرحبا مرحبا وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا يا رب صل عليه وسلم مرحبا وسلم وبارك عليه بسم الله الرحمن الرحيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم لك الحمد يا الله يا معبود يا كريم يا مجيب السائلين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الاولين والاخرين وفي الملأ الاعلى الى يوم الدين وبارك وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل اصحاب سيدنا رسول الله اجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد ناعمين حمد يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أن يجعل الله إيانا مما يستجيب شفاعته ويرجو من الله رحمته ورأفته اللهم إن بحرمة على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه السالكين على نهجه القيم اجعلنا من خيار أمته واسترنا بزين حرمته واحشرنا غدا في زمرته اللهم أحينا متمسكين بسنته وطاعته وأمتنا على حبه وجماعته يا ربي صل على الحبيب محمد والآل والأصحاب ما نجم بدا وإلهنا قد تم ما رمناه من نزم لمولد زها مصطفى الردى فلنسأل المولى المقدس ولنقل يا من إليه المنتهى والمبتدى ندعوك يا غاث العبادة بجاهه كن في الخطب لنا مغيثا منجدا وعلى عوائدك الحسن فاجرنا فالكل أضحى بالجميل معودا وبما نؤمل يا كريم فجد لنا فضلا وكن بالجود منك مزودا ومن بصرف النفس عن شهواتها وفك فؤادا في هواه تقيدا ومن الجرائم تب علينا واهدنا واغفر لكل ما جنى وتعمدا
أبدا وامنن بعافية لمرضانا وجد باللطف يا من بالمكارم عودا وبحلية الإيمان حل قلوبنا ولها بأنوار المعارف أسعدا وإلى سواك فلا تكلنا واسقنا غيث مغيث للبرية جيدا وحسم طه وزل خيره وزل من قد رام سوءا أو ردا وكذا بلاد المسلمين فزلها جمع وبالفرج القريب تعهدا وانظر إلى سلطاننا بعناية وانصر به شرعا حنيفا وماهدا ولديننا ثبت وقوي يقيننا كيما يقين ما نحاذره غدا ونفوز من خير الورى بشفاعة ونفوز في جنة عدن مقعدا ولعبدك لز بالفقير محمد منسي في دار الكرامة خلدا وادم له حسن الجوار بطيبة وارزق سرا عن سواك مجردا ولوالديه كركز ذرية وامنهم الستر الجميل مؤبدا وشيوخه واهبة ولقارئ ولسامي يسفى إليه ممجدا ولمجري هذا الخير واشكر سعيه واجعل في مهد القبول ممهدا وأجب دعانا إذ وعدت وهب لنا حسن الختام فستخلف موعدا وصلاة مولانا وتسليم على أزكى صفي للبرية قد هدى والآل والأصحاب ما هبت صبا فأملت الحسن رتيب الأملدا اللهم اجعل وأوصل وبلغ وتقبل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما هللناه من قول لا إله إلا الله وما سبحناه من قول سبحان الله العظيم وبحمده وما صليناه على النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المكان المبارك هدية منا وصلة رحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدمها ونهديها وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح أبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والكربيين وإلى الخلفاء الراشدين عن سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى آله وبقية أصحابه أجمعين وتابعين وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم خصوصا هذا هدية إلى روح المرحومة حاجة مهية بنت حاج محمد وإلى روح المرحوم حاج جمهوري بن حاج أمجا وإلى روح المرحوم سنوري بن سنجرين وإلى روح المرحوم حاج محمد بن حاج سابة وإلى روح المرحوم حاج مايسة بن سيدي وإلى روح المرحوم حاج نواوي بن حاج سايمون وإلى روح المرحوم حاج مسنين بن حاج غدول وإلى أرواح قرابة لأهل هذا البيت من أهل القبور أموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من مشارق الأرض إلى مغاربها في برها وبحرها وإلى أرواح من قرأنا بمكتوب أسمائهم في هذا القرطاس ها هنا بسببهم وتلونا القرآن العظيم من أجلهم وجهتهم من أنت أعلم بهم يا الله وبأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين اللهم اجعل صواب ذلك منا إليهم واجعلهم نورا يسعى ويتلل بين أيديهم اللهم اجعل حجابا لهم من النار وإتقا لهم من النار وسترا لهم من النار ونجاة لهم من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واستر عيوبهم وتب توبتهم وتقبل أعمالهم ونور قبرهم واجعل الجنة مأواهم ومدخلهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبرهم حفرة من حفر النيران اللهم انزل الرحمة والمغفرة علينا وعليهم وعلى أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ارفع لهم الدرجات وضاعف لهم الحسنات وكفر عنهم السيئات وادخلهم الجنة مع الشهداء والصالحين والآباء والأمهات يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أن تقضي حاجاتنا خصوصا لحاجة أخينا عبد المجيد مع زوجته عن أداء عبادة العمرة بمكة المشرفة وزيارة إلى مقام رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة المنورة في هذه السنة بسهولة وكاملة في صحة وعافية وسلامة من ابتداء سفرهما إلى رجوعهما في وطنهما وكلهما صاحبين في سفرهما وخليفتين في أهلهما اللهم اعصمهما من
الرفث والفسوق والجدال ومن البلاء والوباء والنقمة وانصرهما على عبادتهما حتى يعمل بإخلاص وسلامة بغير شك والترديد اللهم إنا نسألك سفرهما هذا البر والتقوى ومن العمل ما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام اللهم اجعل عمرتهما عمرة مقبولة وتجارتهما تجارة لن تبور وسعيهما سعيا مشكورا وزيارتهما زيارة مباركة وتجارة لن تبور يا عزيز يا غفور يا أرحم الراحمين اللهم رب الحل والحرام ورب البيت الحرام ورب المسجد الحرام ورب المشعر الحرام ورب الركن والمقام أبلغ لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا ربي بالمصطفى بارك مقاصدنا لا مقصود عندنا إلا أنت ربنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم من كثرة الذنوب فاغفرها يا منعم اللهم بجاه النبي دور رسول هديك محمد صلى الله عليه وسلم دور مسيح سبع كرامة ورزقنا وأهلنا ولادنا البركات في رزق والأمور والعلم والعافية حياة طيبة وسعادة وشهادة وحسن خاتمة دعوهم يا سبحانك اللهم وتحياتهم يا سلام آخر دعوهم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم اللهم تقبل يا كريم Amin amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Demikianlah rangkaian acara Walimatus Safar Umrah Bapak Abdul Majid beserta istrinya telah sama-sama telah kita ikuti dan kita selesaikan bersama. Mudah-mudahan doa yang kita panjatkan diijabah, dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Segala niat yang hajat, sahibul maksud, sahibul hajat, mudah-mudahan dikabul segala hajat dan niatnya. Perjalanan umrohnya menjadi perjalanan umroh yang makbulah ya, kemudian sehat walafiat, pulang pergi dalam keadaan selamat. Amin ya Rabbal Alamin. Dari saya sebagai pembawa acara mohon undur diri. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
والصفا بمحمد اغفر لنا يا سامعا لدعانا يا رب منك وصفا بمحمد اغفر لنا يا سامعا لدعانا اكتب غوانا إن أردت رضانا وقدرت بحب سرنا لسوانا يا رب منك وصفا بمحمد اغفر لنا يا سامعا لدعانا وخضع لنا إن كنت راضي وصلنا وتركنا كأن أردت منانا يا رب منك وصفا بمحمد اغفر لنا يا سامعا لدعانا واجعل وقوفك ما بكيت ببابنا فلعلها تبقى بنا وترانا يا رب منك وصفا بمحمد اغفر لنا يا سامعا لدعانا وما علمت بأننا أهل الوفاء ومحيط